قل باسم الله أكتب باليراعي، أعبر عن شعوري وانطباعي، أدون قصة الوقت الحزينة وأعلنها على البث الإذاعي. أقول الحق حاشا لا أبالي، وقول الحق يفصل في النزاع. أنا من قوم لا ترضى الأهانة، تخوض الحرب لا تخشى الضياع. رشيدي ما عرف طعم المدلس، سلالة عبس مطعمة الجياع. لنا أهل وخلان أحبة بأرض أهل الخليج الاجتماعي، كما الغيث إذا ما هل وبله يجيبون النداء دون امتناع. نزحنا وجهة السودان عنهم لأسباب لها مليون داعي، فالله له شأن بخلقه، تنام أعين وتسهي وهو واعي. أراد الله أن نأتي ونسكن بدار أرضها خصبت مراعي، وجدنا كل ما لذ وطاب، وحمر النعم ترعى دون راعي. تمتعنا بأيام جميلة وكل صار لديه اقتناعي، خدعنا الوقت سهوا دون ندري، ونسبة جهلنا فيها ارتفاع. أجل فالعلم أساس التقدم، ولولا العلم لم تنجح مساعي. أجل فالعلم أساس التقدم، ولولا العلم لم تنجح مساعي. حرمنا المنصب المرموق دوما، وعانينا من آلام الصراع، فلا حق إذا ما راح يرجى، ولا شخص بقول الحق ساعي. ولكن الحقيقة لا تغيب، وأصبع يد لا يحجب شعاعي. ولكن الحقيقة لا تغيب، وأصبع يد لا يحجب شعاعي. تمسكنا بحبل الله ثم بحبل القائد الحصن الدفاعي. جزاك الله يا مبروك عنا بخير وافر دون انقطاع. ردعت الظلم عنا يا المناضل، تحملت العنا وثقل المتاع. بدأت بالتحرك للأمام من الدفع المثنى للرباعي. ترأست الأسود المستعدة ولم تخشى السباع والأفاعي. أسود أحرار لا تخشى العواقب، مسمى اسمها باسم السباعي. بها الوضع هدأ شيئا فشيئا، وذو الألباب لا ترضى الخداع. بدا مركب حياة الناس هادي بعد ما كان مختل الشراع. أخيرا كلنا في ظل ثورة تدين الظلم في رأي جماعي، وقائد ركبها عمر البشير موحد متقي رجل اجتماعي. نبايعه ونعلنها جهارا، ولاء طاعة حسن استماع، له منا سلاما واحتراما. نحب الشعب في الرجل الشجاع. ونوض يا برق القوافي وصل عي رياح فكري بحسن ابيات القصيدي. كان يا ما جبت وزن ابيات بميزان وافي، لاني حمدان بن رافد ولا اصلي رشيدي. وعليكم زود. شرفي يا رابطة عبس اقبطي دون انصرافي، جابك الله والله اللي راد يفعل ما يريد. يا هلا يا مصر واهل الليبيا ترحيب كافي، ويا هلا بالاتريا والاردن الضيف البعيدي، والكويت اهلي هل الفزعه ربوع ما تخافي، والسعوديه هنا واهل قطر فخر ورصيدي، واليمن وعمان فوق الراس عز وطب شافي. حبكم وسط اوعيه شريان دمي والوريدي. يا هلا يا مرحبا يا ضيوف في داري لوافي، بالجميع اهلا وسهلا. شوفكم ذا اليوم عيدي، وش اقول يا بغيت اقول في الوقت الاضافي. في ضميري شيء واشياء والف شيء من الجديد، يتمنى من ضميري يعس يزول الخلافي، ويصبحون ابناء رشيد بصف متوحد وحيدي. انت وحدنا تقوانا بدون اي اختلافي، وانت فرقنا ضعفنا وانتهى العزم الجويدي. بنت وحد كلنا في درب ما فيه انحرافي، مال وما لي كلام اللي بلا معنى مفيدي. كل ما هو فات مات وراح وسنينها عجافي، نعتبرها حلوم مرت يا عساها ما تعيدي. نبتعد عن ما يشوش جونا اللي صار صافي، وانت شاور وانت رايا وناخذ الراي السديدي. نرسم المستقبل المقبل لجل جيل ثقافي، نعطي التعليم أهمية تفيد المستفيد. جاذبية أرضنا مفعولها تحت الغلافي، كل شيء يرتفع يسقط بحر ولا جليدي، بس حنا لارتفعنا ما يسقطنا ارتجافي. عندنا قدرة تحمل، عندنا قلب الحديدي، والدين مقدامنا منا وفينا درع ضافي، درع وحمايه ولا يخشى اليوحى بالوعيد. أزعل من الظالم وظلمه اللي شفته ونافي، واحسم الموقف معه لا هو رفيق ولا عضيد. بيض الله وجه من يحمل حما عن كل قافي، وعزك الله يا قبيله نوعها نادر فريدي. نارها لا ولعت ما تنطفي لها المطافي، كل عبسي فيه قوة باس وعناد الشديد، ودمها اليافار في الفزعة يا ما شاء الله عوافي. يثبت وجوده ويلعن كل شيطان مريدي، ولعوا شمع توحد لا يصير الشمع طافي، لجل ما يفرح به الشامت ويامل بالمزيد. قلت قولي والله اللي عالم بكل الخوافي، ماني مدور مقاصد غير عزك يا الرشيدي. عندي من الشعر ما يأهلني للاحترافي. موهبة من فضل رب كافي الأرزاق العبيدي، جاحد النعمة بخيل ولا يعرف الاعتراف. وربنا اللي قال يا عبد شكرتني أزيدي، وأحمد الله وأشكره وأتوب له من بال صافي، وأطلبه يغفر جميع ذنوبنا يوم الوعيد. ما يدرون عن اوضاع الذهب اي حد تفهم ان شاء الله القصيدة. فالقصيده يقول: الرزق من عند الولي سبحانه، مقسم الارزاق جل شانه، فتح مخازن ارضه مع جباله، خلى الذهب فوق ارضه وضلعانه، وبعض الحجار البيض فيها ناجر، شيء مشخطها وشيء مليانة، السلعة ما هي بقروش ولا جمرك، ما تجيبها غير الحظوظ الزانه. كل تنوى يمه يدورها، جهز هلكسه وانتخب اخوانه، متجهزين بكل ما يلزمه، وانفوسهم متفاوله طربانه، متاملين الرزق في اي لحظة، فرض الله اللي واسعة مليانة. احد مشى للشام واقصى قعوره، واحد مشى للشرق مع عجمانه، واحد مشى له ديرة عارفها ومخزن الموقع بما جلانه. كل يسوق خالقه لارزاقه، يمشي ويرجح بالبخت ميزانه، والاجهزة جيبكس ولا تكنس، والنوع الاخر فيشر بعنوانه، التكنس اللي شغلته في السطحي، والفيشر اللي صاح جن جنانه. اما الجيبكس بعمق يعطي نغمة، فوق الذهب له ذبذبة بطرانه، مزودينه مع صحن بيضاوي يعطي مجال وشغلته فنانة. وان جيت اوصف حاله الذهابه، البعض منه كفو مع رفقانه، يشيره لا ما طرت له الشوره، والعلم يثبت لو صدق برهانه. وان جات له خدمة خدوم ونشمي، كثير في احسانه وحلو لسانه، ولا بعضه علت ما تبرى زعول نفس وشغلته التعبانة. وان كان اشتد الجهاز وروح يمشي ونفسه ودره ونكدانه. وان جات للفزعات سيرة تذكر اهل الذهب في الفزعه اول خانه، رفيقه ما يتركونه حاير بأي وسيلة تنقضي فرضانه، يعطونه الموقع ندور موقع ويستلم ما يطلبه من وانه، ولا تلافه في مكان مبين للصدق بيت ترفعه عمدانه. احدنا من العلاق يقبل ركبه، واحدنا من الشعنون ساق حصانه، واحدنا ديرة قبقبه متنوي، واحدنا النورايات تل عنانه، واحد يبي يوم موقرم وصموده، وواحد نوى العمور مع وديانه، وواحد دخل في حدود دولة غيره معرض النفس على عدوانه، واحد يبي الشركة لجل غفلتها ولا يهرج ربعه وصدقانه. كل مع حكمه وعنده خبره، وكل مع التخطيط من شاطانه. الدول هو وحله ورحله حلوة على قناصة صيد في ضلعانه، في ديرة كل وديتها خضرة والجو زين ومختلط ربانه، واليانه واهل الدار واهل الديرة وادي العشار يرحب بضيفانه. كان ذهب صافي يبيعه فوري والناقر يصفيه مع طحانه، كل يدور بيع فيما عنده خلاص نفسه للعرب عجلانه. والادمي لو لم مال الدنيا ما حد ممشي معه غير كفانه، ما يتبع الانسان غير اعماله، في قبره تخاويه زان الشانه. هذا كلامي في الذهب وعلومه، انتاج شركة فكري ووجدانه. للشعر عندي فرصة وعارفها، واحلى حالات الشعر عنده وزانه، وقصيدتي فيها علامة بينه، اجيبها منتصره وكسبانه. من فضل ربي مفتخر في شعري وميز الجزله من الهزلان، هو لي علاقة بالقصيدة الجيد واعرف فرسانه على ميدانه. واختم بذكر الله عالم حال اللي كريم من بدته واحسانه. لسانك. بارك الله فيك، جزاك الله خير.